علاه؟ باه ما نروحوش في الخساره. Sportage 2021 شحال ماشي؟ كنا مدينا نصيحة لخوتنا، قلنا لكم باللي فيها مشكل في ال tendeur. شوف السيارة شحال ماشيه، سيارة ماشية 17000 ريال، première main عند مولاها. حنا كنا وصينا خوتنا العزاز باه ما تروحوش للخساره كيما هذه، دوك نبعثوها في ال dépannage. هذه السيارة خوتنا فيها مشكل، قلنا عندهم مشكل هنا في ال tendeur. هاوليك ان شاء الله يكون يبان لكم مليح. هاي ليك ال tendeur هذا، كيما ال tendeur دوكا هذا bloqué، كنت درت عليه déjà vidéo من قبل، هاو bloqué. هاوليك موشي bouger كاع، ها ان شاء الله يكون يبان لكم مليح. هاي ليك ها موشي bouger bloqué. كي bloquer tendeur واش يدير لك؟ هذه السيارة خوتنا 2021 ماشية 17000، coula ال moteur. على جال واش coula؟ على جال ال tendeur. كي ال tendeur كي bloquer décala la chaîne، يعوج لك les soupapes ويكسر لها les doigts كيما السيارة هذه. دوك ان شاء الله كي نفتحوها نزيدو نكمل لكم فيديو تاعها باذن الله. سيارة جديده، كنا وصينا خوتنا باش ما نروحوش للخساره. خوتنا العزاز، انسان ي vérifier ال tendeur هذا تاع la courroie، الى bloqua راح يدير لك dégât في الموتور هكذا. خوتنا العزاز، هذا واش حبيت نفيد خوتنا المعلومة هذه في Sportage. اي حاجة خصكم رانا كريتوس جمهوريه. بارك الله فيكم، الله يعطيكم الخير والسلام عليكم.